إن شاء الله. تمام، بما انك اليوم لاول مرة بتغني اغنية بتهون على live على المسرح بالسويد، كيف كان شعورك؟ صراحة فكرة مميزة انك تكون اول مرة عم غني غنيتي على مسرح باوروبا قدام هالجمهور الحلو، وكتر خير الله، هي غنية مسرحية بامتياز وطاقتها مسرحية، وفعلا كانت هالغنية مع الجمهور لها غير شعور مختلف كليا عن ما نسمعها على يوتيوب. أكيد. آخر سؤال، أي وحدة من أغانيك هي بتعبر عن قصة شخصية قوية أنت مريت فيها أو تجربة، أو فينا نقول غنية اللي بتشبهك أكثر شيء؟ كل أغاني لاني كاتبهم وملحنهم أنا، فهن بيمثلوني ومراية لإلي. ما بتذكر ولا غنية كتبتها عبثا أو ما بتمثلني، كلياتهم يعني. okay. الجمهور اللي بيحبك ودايما بينطرك، بينطر كل شيء جديد منك، شو بتحب توجه لهم رسالة، أو شو في شيء ممكن هن ما بيعرفوا عنك حابب تعبر عنه اليوم؟ والله أنا بحب أقول له إنه تحبوا الفرح والسعادة وانتموا لهنيك، وأنا جاي أنشر هذا الشيء بالموسيقى، ننبسط ونرقص ونفرح، لأنه نحن أكتر شيء بحاجة بالوطن العربي إنه نفرح.